السلام عليكم الشيرات، ان شاء الله تكونوا غاية. نرحب كاع les abonnés جدد، نقول لكم مرحبا بكم، نورتوني في القناة تاعي. ان شاء الله يا ربي جيت خفيفة على قلوبكم، تعجبكم la chaîne تاعي. les abonnés تاعي القدم bien sûr نقول لكم الموت عليكم. هنايا الشيرات راني غادي نشارك معكم روتين خفيف فيه تحضيرات رمضان. كما على بالكم رانا نوجدوا رمضان، ما باقي لاش بزاف، ان شاء الله يا ربي يدخل علينا، اللهم بلغنا رمضان. هنايا الشيرات رحت لنيطو قضيت، هنايا كنا في début تاع le mois، قضيت quelques courses parce que كملونا ال yaourt، ال goûter et tout. donc بغيت نشارك معكم هذه كاع القضية شريتهم من عند النيطو، جاتني 54 اورو شيرات. ال ticket راه ما شاركتوش معكم parce que نسيت باش نجيبه، parce que كنت رافده شيرات، وكاينين صوالح ما شريتهمش parce que باعوش عند نيطو، يتباعوا عند ليدل ولا الدي، les pains de mie و les hamburgers sans alcool شيرات. donc ان شاء الله كي نشريهم نشاركهم معاكم باش تقدروا تشرو. donc شوية غاليين mais bon par rapport على les autres c'est normal. نشرو deux hamburgers، deux sachets تاع همبرغر و deux pains de mie، خطرات 3، ça dépend، خطرات ما يفوتناش شهر شيرات parce que ملاح pratique، surtout كي ما نطيبوش ولا كيما ما دير حاجة وحنا ما نبغوش ناكلوها، باه نديرو نلقاوهم ونديرهم pratique شيرات في les vacances تاع الصيف، بزاف بزاف pratique، surtout في البحر ولا les sorties ولا حاجة vite fait. donc هذه هي الشيرات تشوفوا، وهادو les madeleines بزاف بزاف بنان شيرات، بصح غاليين شوية، يديروا presque 4 اورو هكا à peu près ال prix. وان شاء الله كي نعاود نروح النيطو نشارك معكم les prix شيرات، parce que toujours نشارك معكم les achats et tout، mais ما نشاركش معكم les prix. على بالي بلي تبغوا تعرفوا les prix، surtout كي قلت لكم بلي نيطو يبيع bon prix في الصوالح. شريت les sirops شيرات parce que نشربوهم يقعدونا 2 mois هكا à peu près شيرات، mais في الصيف سيمانه سيمانتين يكمل. donc شيرات شريت la lessive parce que خصتنا، بدلت la marque، درت سكيب. هادي قولوا لي est-ce que مليحة، بصح غالية شيرات، شريتها 13 اورو و اغلى مداري نشريها ب 10 اورو 90 هكا à peu près ال prix. معليش قولوا لي est-ce que مليحة ولا ماشي مليحة شيرات في les commentaires، تستعملوا la marque سكيب. هذه هي. هنايا شيرات رحت ندير jus تاع ال citron نديرو في ال congélateur، رمضان نزعق شيرات، مانيش غادية نديره في ال congélateur، انا غادي نشربوه يقعد لنا سيمانه شيرات، بزاف pratique. تقدروا ديروا quantité كبيرة شيرات وتدخلوا في ال congélateur، ورمضان ان شاء الله كي يجي تقدروا تخرجوا بشوية، surtout les femmes يخدموا occupées مع اولادهم et tout، بزاف pratique شيرات. donc درت 8 حبات تاع قارص، جاتني كاس ونص تاع ال jus تاع ال citron شيرات. انا حسبت تجيني بزاف mais ماشي بزاف شيرات. donc درتها عبر، درت كاس ونص تاع jus تاع ال citron وكاس ونص تاع سكر. donc هذه هي شيرات، عبرت بالكاس كيف كيف شيرات، لازم الكاس لازم يكونوا كيف كيف. هنايا شيرات même pas زوج كيسان، voilà. هنايا راني درت السكر وليت ن mélanger بشوية بشوية، كل 5 دقائق شيرات ن mélanger ويجيكم كيما un sirop شيرات، بزاف pratique. و après ندخله الفريجيدير، وكل كي نبغوا نفطروا ولا نتعشاو ايا نديرو كاس تاع ال jus تاع ال citron. هذا هي la recette تاعي تاع ال jus تاع ال citron. هنايا شيرات بغيت نشارك معكم غراتان تاع السرق، تجي بزاف بنينه، فاني تقدروا ديروها في رمضان. donc نبدا نحط لكم les recettes شيرات تاع رمضان ان شاء الله. الحاجة الاولى درت البصل، قليت غاية البصل شيرات، قويت البصل، درت 3 حبات كبار تاع بصل شيرات. après كي قليته شوفوا كيفاش ولا ما فيه والو. السرق فاني شيرات راني حصرته غاية باش ما يكونش، ماما قطعته وغلاتها bien sûr. ودرت les épices حرور والملح، الملح السرق فاني ماشي طيبوه شيرات ما يكون فيه والو شيرات. علاش؟ والله ما على بالي، هو ما شاء الله فيه، mais كي تغلوه. ما فيه والو. هنا وليت نقلي la farce راهي وجدت لي شيرات، درت la crème liquide، تقدروا ديروا فاني la crème béchamel. Donc كي كانت عندنا la crème liquide هي قلت ندير la crème liquide. Donc هذه هي شيرات، درت complet هذيك الباطا complète درتها، وليت ن mélanger فيها وخليتها على جهة شيرات بلا ما البطاطا ما تفيضلي. لقيتش الملح، la faute تاعي شيرات، normalement الملح نخلط البطاطا مع الملح، mais ما خرجتش البطاطا مع الملح، c'est pas grave. تضحكوا عليا شيرات، نص بطاطا طايبه ونص ماشي طايبه، علاش؟ je sais pas، c'est sûr certain ماشي qualité شيرات البطاطا. Donc ولاو يضحكوا عليا، mais je pense que البطاطا ماشي qualité parce que c'est pas normal شيرات، نص طايبه ونص ماشي طايبه. هذه هي شيرات، درت la farce ومرة زدت البطاطا ومن فوق زدت la crème liquide شيرات، وزدت لها الفرماج وندخلها في ال four 180 على 15 minutes 10 نتوما وال four تاعكم شيرات. خليته يطيب في غرداه. Après râpit le fromage râpé rouge كان عندنا، ما كانش عندنا fromage râpé normal parce que ما لقيتش في النيطو. Donc نخليه يطيب، après نخرجه وندير فروماج من الفوق شيرات باش يذوب directement ال gratin. كي تخرج الفروماج نديره من الفوق باش الفروماج يذوب كيما قلت لكم الشيرات. خليته شوية و après نوري لكم كيفاش جا بزاف بزاف بنين شيرات، ما فيش بزاف les ingrédients كيما شفتو، en plus de ça صحي parce que فيه السرق الشيرات، ورانا في الوقت تاع السرق كيما السرق نبغي شيرات، بينما راه مازال كاين السرق خير من يروح وقته. هنايا شوية غالي par rapport في البلاد شيرات وقليل شوية. ونقول لكم هنايا شهيتكم في الجنه، ان شاء الله يا ربي يعجبكم هذا الفيديو، نقول لكم مع فيديو جديد، مع السلامه.